أسعد الله أوقاتكم متابعيني الأعزاء. حبيت اليوم أتكلم عن موضوع صرير الأسنان الضزز أو البروكسيزم. طبعا هي حالة لازم تعرفوا شو ماهيتها أو شو سببها. هي عبارة عن حالة ضغط على الأسنان ناتج عن التوتر، الشدة النفسية، ضغوط العمل قبل الامتحانات. فبتتشنج العضلة خلال فترة النوم وبتكز الأسنان على بعضها، ولها مساوئ كثيرة سواء على المفصل الفكي الصدغي أو على العضلات الماضغة أو حتى على الأسنان، ممكن تنسحل الأسنان أو حتى على مشاكل اللثة اللي هي نسج حول الأسنان. ولها علاجات، من بين هاي العلاجات هو جهاز حماية ليلي، ممكن ناخذ المقاس في العياده ويتصمم خلال يومين، وفي علاجات دوائيه بتساعد، وفي امكانيه حقن البوتوكس بالعضله، وهذا الاجراء امن ومفيد للناس اللي بتعاني من هاي المشكله. وحياكم الله.